معكم تسنيم، معكم آية، وإن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو تبعنا حيكون يعني إنه كذا YouTuber أو هي عاملينه، اللي هو في بالونات معباية مي، إنه إحنا ما بنعرف معباية، حنحطها فوق راسنا. ماما حتسألنا جماد، حيوان، هدول الأسئلة، وإذا اللي ما بيعرفها ب10 ثواني بش حينكب عليه. وأنا متلبكة شوي، أنا في أشياء ما بعرف شو بتكون حاطة فيها. يلا كل وحدة تحمل بالون. يلا يلا يلا. Oh my God، شكله مي كثير. وإذا حابين نضل نستمر بتسجيل الفيديوهات حطوا لنا like و share و subscribe. Oh my God. يلا معنا. ما عم ينحمي، أموت. هيك لازم نعمل له؟ Oh my God، هيك مثل ما تسنيم حاملته. ايه او هيك. يلا قربوا لعندها. بس انا خايفة. يلا قربوا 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 قربوا. لبسنا نحن يعني اواعي قديمة مشان ما ينتزعوا. قربوا قربوا قربوا. يلا معي. بدكم تلعبوا لا تبع احرف، احرف العربي. ايه. تمام. شو احرف العربي؟ يلا حيوان بحرف الراء. مين اول؟ يلي بيجاوب بفوز واللي ما بيجاوب. راكون. شو يعني راكون؟ دقيقة. لا. شو لا؟ لا. نمل. لا لا لا. كنت حاططها انا لتاخذها تسنيم ولا نمل، انت ليش حملتي للبالون؟ يلا يلا خدي واحد آية. بس دقيقة. خلينا نسوي بدون 10 ثواني. لك أنا ست ألوان. هذا تبع اللبن بيحطوه معها. يلا. يلا خدي بالك. هلا الباقي شكله كله مي. يلا امسكي، انا بطأ، انا انبليت بسبب هذا الشيء قاعدة اسوي. يلا. هلا اذا تسنيم وآية ما حيساعدوني بهذا الشيء اللي هلا عم يصير، انا رح صور ونزل. هاي انا قلت اذا ما حتساعدوني هلا بتنظيفهم رح صورهم ونزلهم، ارجيهم شلون انتم ما بتساعدوا امكم. يلا. دقيقة، ليش حاسة هي عادي؟ يلا يلا. آية ركزيها. اسم بحرف ظه. ظا يعني ايه اللي عليه نقطة. شخطة ولا اللي بتصفى؟ شخطة ونقطة. يعني الشق اللي واقف. ايه. ضياع. ضياع. يلا يلا يلا. لا لا ما شاء الله. بس يلا شو؟ لك قربي وانا عم تبعدي ماما مشان ما تبين ايدي. قربي، لا تغشي تسنيم. خايفة شوي. موي موي، هذا موي عادي؟ موي موي والله موي. لا. كثير باردة. تعال. انا هلا طقيت بالون واحد. بس ايدي يا هدري. شو؟ هاد هو غسيل، غسيل شميته من هلا. يا شو هاد؟ ماما. روحي غسلي وشك وتعالي. ليه هدول فيهم مي؟ من هذا. من هدول اللي طقيتوهم. فيهم صابون؟ آه. انا شميته. بدك تغسلي وشك؟ لا. يلا يلا احمي. حمله هاي ولا؟ يلا. علي حاسة يلا اه. غريب. يلا يلا بس كل مرة مع آية. اسم بحرف الألف. آية. اي أرنب، أرنب. ماما سهلت لك يا مش عم لك اسم أحمد. أحمد. أرنب. لسه مصرة على أرنب؟ Oh my God. حيوان. ماما اسم اسم. يلا. لا يلا حسامحة هلا. اسمها ما حسام. بعرف. يلا اسم، اسم بحرف التاء. تسنيم. لك تالية تالية. ماما لك انا سامحتك، انت اللي ما عم انت اللي ما عم تركزي. قربي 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 قربي. لا. هذا اللي بسكو. احملي مشان الماء يجي على راسك الدبوس. سكر. تعالي صابون صح؟ لا بس هذا البالون يمكن ما في شيء. الحمد لله. شايفة البالونين كلهم عليك رح يروحوا. بالونين. لا خلص ما بدي لك. ركزي منيح يلا. شو هاد؟ يلا. تبدلي؟ شو بدي؟ تبدلي؟ يلا. لا ما بدي بدل بالمرة. يلا. حيوان، لا، جماد بحرف الطه. طاولة. أفرين سلام. تعال. طالي. طالي. غشاشة على فكرة، انت مالك حاطيه على راسك، حاطيه هيك على جنب. الحيط. ما بصير هيك، غش. okay ربع حسابية. يلا. يلا بسم الله. oh my God. جماد بحرف الميم. جماد؟ جماد. ميان. شو جماد؟ جماد بحرف الميم. شو اسمه هذا كان؟ شو اسمه كان؟ مكان. مكان؟ لا. شو كان؟ مروحة. عفري. بسم الله. تسنيم سكيلي يا هات انا بمسكه. أربعي. واحد، اثنين. شو هذا؟ oh my God. شو هذا؟ ما في تغير ولا شيء. ما في شيء الحمد لله. سوينا مصباح. بقيان بالون واحد، هو بيقرر مين اللي حدا. انا بدي اقول لك. أيوة، انا اللي معي هو لهلا تبعي منطقة. ايه ما في غير، خلص البالونة. طيب يلا. يلا وقفوا انتوا اثنين سوا. طب ماما بس هذا هلا الاسرع، اللي بيجاوب الاسرع هو بيكون البالون اللي بيفوز. لا. اللي بيفوز ينطق على راسه. شلون؟ انطق اشياء على راسي خلص. طيب ماشي يلا. لا ماشي ماشي يلا. لك بدي فوز. بلد بحرف، بلد بحرف اللام. لبنان. برافو. هاتي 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 هاتي. يلا يلا حطي حطي. ليش تحطها هي فازة؟ لو كان لإلي. لا انت اللي شارطتي، قلتي اللي بيفوز بحطه إله. تمام. شايف؟ يلا قربي، هي قربي. ما كبيت يعني. نظيفة. امسكي لي ما. امسكي لي. بسم الله. لك. واحد، اثنين. بدي ايمان. شو صار؟ لبن. لبن. ما اللبن. ملحة اللبن. مصل اللبن. شو يعني؟ المصل تبع اللبن. شو يعني؟ ايه. يلا. لا تنسوا like. وهذا كان فيديونا، كثير حبينا، ان شاء الله تكونوا حبيتوا، ونحن كمان كثير حبينا. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe.